مرحبا، معكم توني، واليوم رح نظهر فيلم بالبيت. سألت كذا مرة وين بظهر الفلومة. بطبيعة الحال بلشت أنا روح اشتري فلومة من المحلات، صور، بعدين ابعتهم فيلم فيلم على developer تيظهر لي اياهم. ياخذ الموضوع يومين او ثلاثة، حط لي على كل فيلم تقريبا ما يعادل 10 دولار تقريبا، plus minus. بعدين اكتشفت انه عندي كمية فلومة وبعد في قدهم على شي مرتين مصورهم وبدي ظهرهم، واكتشفت انه بده investment، يعني اذا بدي ظهر بال 20 30 فيلم اللي عندي مصورين already رح احط لي مبلغ حرزان. so بلشت افكر ب alternative، شو غير طريقه اقدر ظهرهم بلا ما اتكلف هالقد. لقيت انه تظهير الفلومه ابيض واسود، ال chemicals موجودين ورخاص، وتظهير ال process شغله كتير بسيطة ما بدها كتير. انا بقول اذا بتعرف تعمل باستا بتعرف تظهر فيه. اللي هو اليوم رح نحكي، هذا الجزء الاول من series من 3 حلقات رح يكونوا، رح نحكي فيه بهذا الجزء كيف بتظهر الفيلم تبعولك بالبيت. الجزء الثاني رح يكون كيف تعمل scanning بالبيت، شو الطريقة على القليلة اللي أنا بستعملها. والفيلم الثالث اللي هو كيف تعمل post، كيف تعمل editing بسيط وبتنقلهم من negative ل positive على الكمبيوتر. رح نبلش من الأول وفرجيكم كيف بس تخلص الفيلم شو بتعمل لتشيله، ورح نروح ل step تاني وثالثة كيف بنفتح الفيلم وكيف بنفضيه وكيف بنظهره وبننشفه وكل التفاصيل. في عندي فيلم هون مصور اذا مش غلطان it's delta 400 ISO محطوط. هلا بال Zorky 4K عندك هذا ال system، بدك تدفشه لجوا هيك وبدك تبرمها لجوا على هالشكل، بس يعلق اذا شفتوا صار نزلت لتحت هيدي، ساعتها فينا to push this one هيدي ونبلش to roll the film. صار فيك تشيله، صار بقلب ال canister، بتشيل ال cover البراني وبتاخد الفيلم تبعولك. ماشي؟ step 1. وهلا صار عنا الفيلم بين ايدينا. شو ال next step؟ هاي ال next step لازم تتذكروا، هاي ضروري ضروري تعملوها بالعتمة. عتمة يعني كليا عتمة، بمعنى في طريقة انه بتجيبوا في اكياس خصوصي بتشترون مسكرين sealed، لهم فتحتين بفوتوا ايديك فيهم من هون ومن هون، وهو كيس اسود كبير ومسكر ب zipper من قدام، بتحط فيه كل ال tools اللي رح تعوزهم والفيلم، وبتعمل هيدا step كله انت basically ومش قاشع ايديك. so بدها شوية تمرين مرة واثنين. واللي بتعمله بالاساس، انا شخصيا بعمل هال step بالليل بالحمام. ليه بالليل؟ لانه حتى وقت تسكر الباب الحمام وتطفي الاضويه جوا، في عندك كمية اذا الضوء جاي من برا من النهار بفوت بين ال edges، الزوايا تبع الباب، بضل يفوت ضوء حتى لو كمية قليله، بس ممكن تاثر على الفيلم. so بدك انه يكون totally اسود عتمة. so مشان هيك بعملها بالليل. ما رح فرجيكم بالتفصيل كيف، بس رح جرب قد ما فيي فرجيكم كيف هن ال steps. so اللي بعمله، وتذكروا هيدا totally عتمة، يعني كله على حاسه اللمس. عندي انا وحده مثل هذا الشيء او any type of فتيحه بيبسي او اللي هي، بتستعملها بالعتمه، بتلقط الفيلم بهالشكل، بتعلقها وبتفتحها مثل كانها بتفتح قنينه بيبسي او شيء من هالنوع، بتفتحها. هلا وقتها تفتحها بتشيل هذا ال top ال cover اللي فوق. وبتفضي الفيلم بايدك، بيطلع الفيلم بايدك. هلا في محبب انه تكون لابس gloves او شيء من النوع، كفوف او هيك، تا ما يكون في بصمات ايدك يعلقوا على الفيلم. so بتشيل الفيلم، صار عنا هيدا فيلم مزهر already، بس لفرجيكم كيف بيشتغل. بصير عندك فيلم على الشكل اطول كتير اكيد، في تقريبا 36 37 exposure، اللي هو بيرجع عندك علبة على هالشكل. في منا قياسات معينة، يعني هيدي بتساع فيلم واحد، وهاي عندي اياها بتساع فيلمين، وفي منهم بيساعوا 4 و5 فلومة، فيك تزهرهم ب step وحدة. شو هي هالعلبة؟ هاي العلبة عبارة عن علبة سوداء بتعزل الضوء، يعني مثل ما شايفين من فوق فيها فتحات، ومن هون بتفوت access على العلبة من جوا، بس يعني بتحط مي او whatever liquid بفوت عليها كلها، بس ما بتفوت ضوء. بتفكها على الشكل، بتشيلها، okay. so وبيطلع عندك جوا، من جوا علبة فاضية. بيطلع عنا هيدا ال roll. هيدا ال roll عبارة معمول من البلاستيك، في منهم معمولين من الومنيوم، و system هم شوي بيفرق، اصعب شوي. انا لقيت هيدا كتير مناسب واهين واحد. اذا بتشوفوا close up look عليه، في عنا مثل هون مثل السنين طالعين لبرا، من هون بفوت الفيلم، ومن ميلة ورا في عبارة عن مثل طابة صغيرة هون وطابة صغيرة بتاني ميلة، مثل حديد. هيدول اللي هن بيلقطوا الفيلم من جوا. so رح نعمل demonstrations بسيطة، عبارة عن فيلم already مزهر. هلا عادة بيكون أطول بكتير هو، وبيكون بآخرته أكيد معلق بال stool بقلب الفيلم على الشكل. كمان تذكر هذا كله بالعتمة، بدك يكون معك مقص، access على مقص، انتبهوا منه بالعتمة كمان وين عم تحطوه. بتلقطه وبتقصه تيبقى عندك الفيلم على الشكل طويل. اكيد ما بيكون هيك مزهر، بس تعرفوا كيف بيكون. small tip انا كمان عملتها بتساعد، لانه ممكن اوقات الفيلم انت وعم تعمل له roll يعلق، so بالقطع بهالشكل، بلقط الزاوية كمان كله على سن على، يعني بدك تحسها، بتحط ايدك على الزاوية وبتلقط هيدا المقص وبتقص الزاوية من هالميل ومن هالميل على هالشكل. جربوا بلا ما تأذوا حالكم. بصير عندك ال edges مطعوجين من هون ومن هون شوي، بيساعد يفوت بسلاسة أكثر. هيدا الشيء كمان عم رح ضلني عيده، كله بده ينعمل بالعتمة، so بدك تجربها بالأساس أنت مغمض عيونك وتجرب تحطها تتمكن منها، بعدين بتعملها جوا. so بس تفوت هيدا اللسان من هون بفوت، بتدفشوا شوي تحسوا عامل تك بيعلق ب هول الطابات، كأنه هول الطابات بتلقطوا للفيلم. بعدين بتلقط هالشكل، بتصير تبرمه هيك وبترده لورا، بتبرمه لقدام بترده لورا، مثل ما شايفين بصير يفوت الفيلم. بضلك تبرمه تا يفوت كليا لجوا بقلبه. بس يفوت بقلبه كله، بتحط هيدي ال holder من كعب، بتجيب العلبة الأساسية، بتحطها الفيلم بقلبه، وبترجع بتسكر على الشكل. بس تصير بهيدي ال step اللي هون بتقفلها بتصير بقلبها، هون صار فيك تضوي الضوء وما في مشكلة، لأنه ما بصير في leakage ضوء لجوات هالعلبة. so هلا انت basically صرت ready تروح على المرحلة الثانية اللي هي تظهير الفيلم. خلينا نروح نشوف كيف بتصير هالعملية. مثل ما شايفين هلا صار الفيلم بقلب هيدي ال canister مسكر sealed، ما بفوت عليه ضوء. هلا بهالحالة عندنا تقريبا فيلم واحد بيساع بهال canister، وبحاجة تتعبيه حوالي 300 cc liquid to cover الفيلم كله هو عم يتظهر. عندنا هون 280 سي سي من المي بحرارة درجة حرارة 20 درجة. عندنا ال developer، بهالحالة عم بستعمل أنا ال Ilford Ilfosol 3، وعندي fixer كمان من Ilford، it's rapid fixer. هلا العيارات تقدر تعمل الخلطة، رح فرجيكم انا عبارة عن application فيكم تنزلوها عندكم على الموبايل، اسمها Massive Developer. على هالشكل. هون صرنا بال section اللي جوا. اذا بترجعوا لورا، okay لحظة ثواني، بطل بدي ارجع لورا. okay اذا مثل ما شايفين، لحظة شوي خليني نخفي في ال brightness ضربة تقدروا تقشعوا احسن. okay مثل ما شايفين، بتفوتوا على هيدي ال application. بالاول بتحطوا الفيلم اللي عم تستعملوه وال ISO تبعه، بترجعوا بتحطوا ال liquid اللي عم تستعملوه. في list طويلة يعني بكل ال developer brands اللي بدكم تستعملوها، وبيطلع لكم بالاخر ال time مع الحرارة، درجة الحرارة المفروض تعمل development فيها، وبيعطيك ال list. أنا بهالحالة حاطط Ilford HP5 400 ISO، حاطط ال quantity in general هن 300 سي سي تعمل development ب canister وحده اللي هي بتعبيها fully. بحط لي هو on 300 ml بدك 280 ml مي versus 20 ml من developer، وبيعطيك تحت كل ال timing. بمعنى عندك اول section هي development 11 دقيقة، stop bath دقيقة، fixing 5 دقايق، hypo-clear دقيقتين، و final wash اللي هي 10 دقايق. هلا انا رح اقول لكم الطريقة اللي انا بعملها. بستعمل some of those، بس ما بمشي by the rule 100%، ولقيتها انه طريقة كمان قدرت عطتني نتيجة مقبولة، راضي فيها بكون بطبيعة الحال، بس بلا كل هال steps. يعني راح نقول لك شو هي. لحتى هيدي هون. okay هلا اولا انا بالمبدا اكيد بستعمل developer، برجع ب stop bath، ما بستعمل stop bath ال chemical stop bath، انا I do the stop bath بالمي، خاصة تظهير negative ابيض واسود ما كان عندي ولا مشكلة بالموضوع. بستعمل اكيد ال fixer، وبالاخر ال hypo-clear كمان it's an option, you can use it، فيك تستعمله، بيساعد بالمبدا هو على ما يخلي نقط المي يعلقوا على الفيلم وقتها ينشف. بس كمان انا عندي طريقه صغيرة بفرجيكم اياها هلا اللي مشيت معي وما عندي مشكلة بالموضوع. رح نبلش بالاول. اول شيء عندي انا هون كمية المي محطوطة 280 ml بحرارة تقريبا ما يعادل 20 درجه، وعندي هون 20 ml من ال developer ال Ilford Ilfosol 3. so رح نعمل اول شيء الخلطة من هون، نخلطهم مع بعض just to make sure انه انخلطوا. هلا اللي بدي اقوله انه اكيد هيدي الطريقة مش ازبط طريقه، بس مشيت معي and I'm fine with it، ما عندي مشكلة فيها. كمان مثل ما قلت هون عندي ال fixer، كمان موجود ال link تبعه، انا already خالطه. بالمبدا ال developer فيك تستعمله مرة عم تستعمل black and white وبدك تتخلص منه ترجع، بينما ال fixer فيك تستعمله كذا مرة، يعني بتصير تلاحظ انه عم يتغير لونه مع الوقت. بس anyways رح نبلش. so هيدا هذا هو الفيلم. هلا في عالم ببلشوا اول شيء بحطوا له شوية مي تتعدل حرارته مع ال20، بس انا ما لقيت الموضوع كتير كتير ضروري. so رح نبلش بالاول من فضي ال developer بقلبها ونبلش start. مثل ما بتسمعوا ببلش يعمل تك. هولي عندك 10 ثواني. في هيدا stick فيك تبرمه left شمال ويمين. عندك اول دقيقة بتبرمها هون، بتكون عم بتخلط ال liquid ال chemical تا يضل يدقر chemical جديد بال film roll اللي حاطه. هيدي ال application بتساعد كتير لانه straightforward، بسيطة كتير، بتفرجيك الحركه، يعني انه وقتها تكون عم تطلع صوت التك يعني بدك تكون عم تخلط. فيك تخلط على هالشكل مثل ما انا عم خلط، وفي عالم بحطوا ال cover وبصيروا يبرموا the whole canister على الشمال واليمين ويخلطوه. انا برايي هيدا الطريقة انسب لإلي. so تقريبا 4 ثواني، 3 2 1، خلصت اول دقيقة. You hit it مرتين ثلاثة انا كرمال اذا في bubbles من الهواء معلقين على ال cap بيطلعوا لفوق. so بترجع بتنطر هلا تقريبا 50 ثانية او دقيقة على الارجح، 50 ثانية، وبيرجع بتحركها 10 ثواني. بتعمل هيدا ال process ل 11 دقيقة اللي هو development. okay، so هلا بالمبدأ بدك تقعد وتنطر يعني شوي. فينا نحطها هون. الموضوع ممكن يكون شوي ممل، بس انه اذا بتفكر فيها. okay، timer، so 10 ثواني تحريك. ممكن يكون شوي ممل، بس اذا تفكروا فيها كلها على بعضها ما بتطلع ربع ساعة ل 20 دقيقة. هيدا بيفرق، هيدا بيفرق حسب الفيلم عم تستعمله، وحسب ال developer اللي عم تستعمله، وحسب ال ratio اللي عم تستعمله. يعني فيك تنقي ratio مثلا 1:9 او 1:14، كمية ال developer versus المي، وهيدا بيأثر يعني على الوقت تبع ال development وعلى قد ايه finer grain بيطلع او اقل. بس هول كلهم تجارب، وكل واحد حسب هو وشو بيلاقي النتيجة اللي بتناسبه أكتر، اللي بتعجبه أكتر. 8 دقايق و7 ثواني، 6 ثواني. كمان عم نخلطها لتقريبا 10 ثواني. وعهالشكل منكفي ل 11 دقيقة. ورجعنا هلا مثل ما شايفين تقريبا بعد في حوالي 48 ثانية تقريبا قطعوا ل 11 دقيقة. بعد في تقريبا 37 ثانية بيخلص ال development. ال next step رح تكون هي stop bath، ومثل ما قلت لكم بهالحالة رح تكون عم بستعمل انا المي بدل ال stop bath، and it works، يعني تقريبا نفس الشيء. هي الهدف من stop bath هو يوقف تفاعل ال chemical مع الفيلم. وبالاخر step اللي هو fixer هو اللي بخلي هذا الصورة تثبت على الفيلم يعني بعد زمن طويل. صار في 5 ثواني رح نفضيهم تقريبا. مثل ما سامعين بدق الجرس. Next step اللي هي stop bath، رح اعبيه. معنا تقريبا عبيناه مي. هلا محبب تكون المي شوي حرارتها مسقعة، يعني كمان قريبة على 20 درجة. يعني استعمل مي المسقعة مش الفاترة إذا ممكن. so عنا تقريبا دقيقة كمان بنكون عم نخلط المي تا يوقف ال development على الفيلم. يعني هلا بالمبدأ هو الفيلم تظهر خلص. اللي عم نعمله هلا عم نوقف انه التظهير يكفي تما يحترق الفيلم يصير كله ابيض. واخر step بطبيعة الحال هلا رح تشوفوها اللي هي ال fixer. ال fixer هو مثل ما حكيت ذكرت بالسابق بيثبت الالوان وال contrast على الفيلم. هيدا stop بعد خلص. مثل ما شايفين الموضوع كتير سهل، ما بده اختراع. بيرجع عنا هلا هو ال fixer. انا already عامل الخلطة، في مقادير معينة كمان بتلاقيها اونلاين، كمية ال fixer مع كمية المي. so رح نعمله، رح اعبي على هالشكل ونحط continue. عنا تقريبا 5 دقايق. ومثل ما شايفين هلا صرنا تقريبا عم نخلص ال fixing process، بعد في شي 30 ثانية. هلا مثل ما ذكرت قبل شوي انه عادة ال fixer فيك تعيد تستعمله كذا مرة، so ما رح نكبهم لل fixer. عندي مجمع صغير اللي بعمله انه بس نخلص منه فضية بقلبه، برجع بعدين برجع بعبيه بقلب ال fixer container الموجود عندي تقدر ارجع استعمله غير مرة. هون تقريبا معنا 4-3 ثواني خلصنا تقريبا. وهلا بالمبدأ خلص الفيلم. اخر step اللي بدنا نعملها هي فيها يكون ال hypo clear اللي هو مثل ما قلنا بتستعمله بالاخر عادة حتى بدون washing من بعدها، او انا بستعمل ال final wash and rinse. وهن حاطين لك تقريبا 10 دقائق، 10 دقائق. انا بزعبل شوي بالحالة وعادة ما بوصل لل5 دقائق. And it works. هو المبدأ منه انه تشيل كل ال chemicals عن الفيلم. طالما عم تحركه هيك شوي المفروض يكون الموضوع بالسليم، ما في مشكلة. الفيلم already تزهر وما عندك مشكلة انه يجي عليه ضوء، so فينا نفتحها. نفتح لها شوية مي هيك. رح وقف هيدي لانه ببقى كتير مضطرين نمشي فيها. so الهدف من هون صار بس انه عم نشطفه للفيلم ونشيل عنه كل residue من ال chemicals الموجودة معنا. make sure انه كمان المي تكون شوي قريبة من الحرارة ال20 ما تسخن. على الشكل. so هيك تقريبا بيكون خلصنا تزهير فيه. بيبقى في اخر step هي تعلقه للفيلم تينشف. بهالبساطة بنكون زهرنا الفيلم. step الثاني هي كيف بتفكه وبترجع تشيل فيه. فيك تلقطه وتسحبه، بس انه فيك كمان بكل بساطة تبرمها وتفكها على هالشكل. وطلع عنا الفيلم، بتشيله على هالشكل مثل ما رح تشوفوا اذا رح تقدروا. صار في صور negative على الفيلم. okay، ومثل ما شايفين هون، مثل ما شايفين انا عامل do it yourself type of هيدا. هيدا العلاقة من فوق بتتعلق على شيء من تحت، وإلها عبارة عن كبسات فيها تبخش الفيلم. so هيدا ال system فيك تشتريه وفيك تعمل شيء بيشبهه بالبيت. اللي بتعمله وبكل بساطة بتعلقها، تعلق الفيلم فيه، بتخرقها على الشكل، و make sure انه بتعلقه للفيلم من فوق لتحت. وكمان عندي انا تقيلات صغار من تحت، any type of هول الكليبسات اللي بيلقطوا الصور عادة. اللي بعمله انه بعلق الفيلم، بلقطة كمان من تحت على الشكل، تا وقت تفلت الفيلم يكون stretched ممغوط، مش لافف الفيلم مع بعضه. واخر step انا بعملها هو بجيب نوع من الليفه او شيء من هالنوع. اول شيء بايدي باصابعي بلقطة وبشيل excess ال water، المي الزيادة على كل الفيلم على هالشكل. وبرجع بلقط هيدي من ميلة، اكيد مش من ميلة السميكة محل ما في الليفة، من ميلة الثانية اللي هي طرية، وبمسحه من فوق لتحت على الشكل تشيل كل النقط المي الزيادة الموجودين عليه. مثل ما شفنا علقنا الفيلم، وهلا بنتركه تقريبا حوالي نص ساعة على ساعة زمان تينشف مزبوط، وبكون خلصنا تظهير الفيلم بالبيت. مثل ما شفتوا هيدي على الارجح مش اضبط طريقة، واكيد في كتير عالم رح يكون عندهم مآخذ انه لا ما هيك بينعمل وما هيك ولازم تعمل هيك احسن وما احسن. انا ما في عندي اي شك انه هاي الطريقة فرجيتكم اياها منا اضبط طريقة، بس هاي الطريقة اللي انا بتناسبني من ناحية الوقت، وحتى النتيجة اللي عم بطلع فيها مقبولة جدا لإلي، ما عندي مشكلة فيها. كون هول الصور انا they're not مش profession، هول مش للشغل. انا بستعمل ال 35 ال film photography to اذا بدكم document حياتي انا مع اولادي وعائلتي وهيك، my hobbies. so ما عندي مشكلة بال output، وحتى كمان بال post فيك تظبط وتنظف تفاصيل صغيرة، مش اشكال. Anyways، هذا كان كل شيء لليوم. خليكم معنا، رح يكون عندنا episode جديدة قريبا، phase 2 اللي هي كيف نعمل scanning، كيف بنحول هذا ال negative بالبيت، شو الطريقة اللي انا على القليلة بستعملها تنقدر نعمل scanning without a scanner، نعمل scanning لهيدا الفيلم ويصير عندنا على الكمبيوتر، ونرجع من بعدها كيف بنعمل post، يعني كيف بنحول ال negative ل positive، لصورة نقدر نستعملها to share it او نطبعها ونعلقها على الحيط. شكرا للمتابعة. إذا عندكم أي comments أو مآخذ أو موضوع عبالكم تناقشوني فيه، you can mention it down in the comments. و please تذكروا to like, share and subscribe، و see you next time. Cheers.